السلام عليكم. اش اخباركم؟ شنو كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ديالكم خوتي وخواتاتي الجداد ديال هذا العام. طلبتوا مني باش نكمل هاد لو بيرغوريو و تنقول اليوم غدا غنبدا، اليوم غدا غنبدا، ونتمنى ان شاء الله الا بديت، حيت انا كنبغي فاش نبدا زعما بمره، ماشي نبدا ونبقى نحبس. ايوا نتمنى ان شاء الله يكون خير. مرحبا بكم في القناه ديال الحبيبه مهمتي. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، صابوني وتفعلوا الجرس وتبارطاجيو بيناتكم. راه فاش كتخليو لي دي كومونتير كتقولوا لي عافاك لما كملي معنا لو بيرغوريو، راه من بين الحوايج اللي بصح ما مخلينيش نرجع لاشين، نرجع نخدم فيها ونرجع زعما نعطيكم الكونتوني والمحتوى وداكشي علاش كتقلبوا. هو كنلاحظ بلا ما كاينش بزاف ديال لا رياكتيفيتي، زعما اقليه. وبصح لو كونتوني ديال زعما حنا المحتوى اللي كنقدمو ماشي شي محتوى اللي كتكون فيه مشاهدات طالعه، لان ما كنقدموش التفاهه، يعني كنقدموا داكشي اللي كيتعلق بالمدرسه، داكشي ديال القرايه، يعني اللي غينفعك في حياتك وفي مستقبلك. ولكن انا كنظن عاوتاني كاين اللي ما كيكونش عارف بلا راه كاينه واحد القناه. علاش كنقول لكم انا بارطاجيو بيناتكم؟ حيت كاين اللي كيكون ما طاحش عليه في بالو، راه ربما كاين شي يوتيوبر ولا هذا اللي كيخدم معاهم الخدمه ديالهم وقرايتهم، يقدر يكون شي واحد ما فراسوش، ما فيها حتى شي باس. لا بديت بقيتو كتبارطاجيو منها، انا فاش غادي نشوف البارطاج وغادي نشوف زعما كاين الناس كيشوفوا وداكشي، منها غادي نزيد نتشجع ونسجل. لما كنقول انا وانا غنصور فيديو غنحطو ما غيسمعوا حد، يعني غنبقى انا نحرك في الحجره كما ما كيقولوا. هادشي علاش هادو من بين الحوايج. وباغي زعما لا بديت نبدا حيت انا العقلت نتوما ما كنتوش متبعين معايا. المهم الناس اللي تبعوا معايا تبارك الله، راه بزاف ناس كانوا متبعين معايا والحمد لله نجحوا بديت تري بون نوت الحمد لله. عرفتي لي غوتور اللي خلاو ليا من بعد في السنه العام وداز الامتحان، والله العظيم الا شي وحدين عرفتي زعما بكيت من كثره الفرحه. سورتو صحاب باكليبر اللي كانوا منقطعين على الدراسه مده طويله ورجعوا قراو وجابوا دي تري بون نوت، وعرفتي وفرحوني بزاف صراحه. نتمنى نتوما ان شاء الله تكون نتوما نتوما تكونوا ان شاء الله تجيبوا نتوما دي تري بون نوت ودوزو نتوما التجربه ديالكم في البكالوريا، ان شاء الله تكون تجربه ناجحه باذن الله. غير حاولوا تبارطاجيو وحاولوا تشجعوني، حيت انا ما كنقول انا صافي انا غادي نبقى نحرك في الحجره وداكشي. سورتو دابا انايا راك عارفين عندي وليد، عندي بنيات، وبنيات دابا راه كانوا داك العام كانوا صغيورين، كانت كورونا ما كانوا كيمشيو لا المدرسه لا والو. دابا لا، دابا راه دخلوا الماتيرنيل، هذا خاصك تقول زعما داك الوقت اللي غنبقى نضيعو انا في القناه انا نمشي نقابل فيه وليداتي. ولكن الا شفت بلا بصح نيت كاينين الناس محتاجيني، وبصح نيت الناس باغيني نخدم، وبصح نيت كاينه واحد المتابعه، فغادا نساكريفي، غادا نضحي وغادا نرجع نكمل. يلا نتوكلوا على الله. الوغ لي دو فيديو اللي كنت ديجا درت على لو بيرغورير وصلت فيهم حتى لهنا، حتى لهادي ديال هاد الباساج ديال كي كو تو سوا voici ton maître il est le fut ou le doit être. وراه كاينين دي فيديو درت فيهم حتى البيرسوناج، يعني درت فيه واحد الريزومي ديال لو بيرغوري، وهذاك الريزومي شي اللي مشى تصنت لذاك الريزومي راه غادي يفهم ليستوار. وانا ظنيت بان زعما كاين في الاول، انا كانت عندي الفكره ديال سي با لا بين باش نبدا نقرا لو بيرغوريو، دونك صافي درت ليه هذاك الريزومي. ولكن بزاف قالوا لي عافاك الا ما قراي معنا لو بيرغوريو كيما قريتي معنا كونديد. بزاف بغاوني نقرا، ما عرفتش، المهم اصروا عليا انني نقرا لو بيرغوريو، بغاوني نكمل لو بيرغوريو. دونك انا نزول عند الرغبه غادي نقرا لو بيرغوريو، ولكن ا كونديسيون يطلعوا لي فيو، ا كونديسيون تبارطاجيو، ا كونديسيون نشوف كاين واحد ليفوليسيون في لاشين، نعرف بلا راه حيت انا فاش ما كنشوف بنادم ما كيكونش تفاعل، ما كيكونوش لي فيو، كنقول راه واقيلا ديك التخربيق هادشي كندير ما كيعجبهمش، كيجيهم غير تخربيق، اجي بلا ما نبقى نضيع في الوقت نبقى ندير فيه. ولكن دابا كترجعوا كتقولوا لي عافاك لما قراي معانا، عافاك لما ديري معانا، فاش انا تنقول لكم عافاكم لما بارطاجيو، عافاكم لما طلعوا لي فيو باش تشجعوني ونكمل معاكم. دونك هنا شفنا الوغ هنا غادي نبداو قلنا على نوي طومبونت، يعني فاش كيهبط الليل، لا بورت ا كلير فوا اي رومبلاسي بار اون بورت بلين. يعني الباب اللي هو ا كلير فوا زعما كاين اللي مفتوح على مصراعيه كيتبدل بواحد اون بورت بلين. لو جارديني اوسي لارج كو لا فاساد اي لونغ، يعني الجردة واسعة بزاف، يعني على قد الوسعية ولا على قد الكبورية ديال الفاساد ديال الواجهة. se trouve encaissé par le mur de la rue et par le mur nettoyant de la maison voisine, le long de laquelle prend ou bien pend un manteau de lierre qui la cache entièrement. زعما كاين بون، زعما كاين مدلي ان مونطو، يعني واحد المعطف، نقولوا واحد الغطاء ديال ليير هي ديك اللوايه اللي كنقولوا حنا، كي لا كاش اونتيرمون اللي كتغطيه كله اونتيرمون.
et attire les yeux des passants par un effet pittoresque dans Paris. Donc هنا هادشي كيثير النظر ديال المرة ديال لي باسون اللي كيدوزو بهذاك ليفي باغ ان ايفي، يعني بهذاك الجذب ديالو اللي هو بيتوريسك. بيتوريسك شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي اتيرونس. دونك عنده واحد المنظر زوين تما في باغي. Chacun de ces murs est tapissé d'espaliers et de vignes dont les fructifications grêles et pondreuses sont l'objet des craintes annuelles de Madame Vauquet et de ses conversations avec les pensionnaires. دونك هنا كنشوفوا بان هاد لي ميغ هادو اللي هما مغطين بهذوك النباتات وبلي فيني. لي فيني هما دوك اللي كيكون زعما كاين شجره اللي تعطي العنب. زعما ديك فيني جايه من لو فان، جايه من الخمر، يعني داك العنب اللي غادي يديروا به الخمر ولا هذا. دون لي فركتيفيكاسيون غريل اي بودغوز سون لوبجي. دونك هنا شنو هما لي كرانت، يعني الحوايج اللي كيمبرسطين لي كرانت انويل دو مدام فوكي، اللي مبرسطين مدام فوكي واللي كتهضر فيهم بزاف. دونك دو سي كونفرساسيون افيك لي بونسيونير، الموضوع اللي كتجبد بزاف المحادثات ديالها مع لي بونسيونير، هو كتبقى دائما عندها واحد الكرانت، عندها واحد الخوف من ان من هاد لي فيني، زعما هاد الاشجار اللي كيعطيو هذاك، اللي كيعطيو العنب نقولوا الكروم وداك الشيء، وهذاك الشيء اللي عندها تما. زعما كاين داك المحاصيل كتخاف ما يكونش محصول، وبالتالي ما تربح والو. يعني ديما عندها داك التخوف ديال واش هاد العام غادا نجني شي حاجه اللي غادا ندخل منها الفلوس ولا والو. دونك هذا موضوع كتبقى تبرزط كيبرزطها في راسها، وكتبقى تجبدو مع لي بونسيونير اللي عندها. لو لون دو شاك موراي، يعني على طول كل حيط غاني، يعني غاني زعما كاين شي حاجه تسود، يعني غان اون étroite allée qui mène à un couvert de tilleuls, mot que Madame Vauquet, quoique née de Conflans, prononce abstinément tilleul. دونك هاد الكلمه ديال تيل اللي كتعني واحد النبته من النباتات، كتنطقها هاد مدام فوكي كتنطقها بالنطق ماشي هو هذاك، كتقول تييل. المهم كتنطقها بالنطق ماشي هو هذاك. دونك كواكو هي زايده في كونفلون تتنطق بواحد النطق ماشي هو هذاك. دونك هنا اش قال لك لو لون دو شاك موراي غاني اون اتروات الي. دونك على طول كل حيط كاين هذاك غان، يعني تسود واحد اون اتروات الي كيمان ان كوفير دو تيل. دونك كاينه واحد الطريقه عريضه اللي كتوصل لهذيك البلاصه اللي فيها هاد التيو، اللي فيها ديك النبته اللي مدام فوكي ما كتنطقاش مزيان، مالغري لي زوبسيرفاسيون غراماتيكال دو سي زوت. يعني رغم هذوك الملاحظات ديال الغرامير اللي كيديروهم ليها لي زوت ديالها. سي زوت شكون هما لي زوت؟ هما الضيوف. فاش كتقول اوت زعما كاين الضيوف، يعني الضيوف ديالها تيديروا ليها ديك لي رومارك على ان في الغرامير راه ما درتيهاش هذيك الصحيحه، راه ما نطقتيهاش مزيان. اونتر لي دو زالي، ما بين الطرقان بجوج، لاترال est un carré d'artichauts flanqué d'arbres fruitiers en quenelle et bordé d'oseille, de laitue ou de persil. دونك هنا دائما توصيف ديال داك النباتات اللي كاينين تما، اش من نباتات مزروعه تما، اش من اشجار، البرسيل، الليتو، زعما كاين جميع الانواع تما ديال لي بلانط اللي كاينين توصفهم لينا حنا هنايا. sous le couvert de tilleul et planter une table ronde peinte en vert. دونك هنا تحت من هذاك لو كوفير، هذاك الغطاء اللي دايره هذيك الشجره ديال التيول، كاينه واحد الطابله دايره بينت اون فير، يعني مصبغينها بالخضر، اي اونتوري دو سياج، دايرين بها لي سياج. دي سياج هما الكراسه. لا دورون لي جور كانيكولير، يعني الايام اللي كتكون فيهم الصهد بزاف، كانيكولير كيكون فيهم الصهد، لي كونفيف الناس اللي عايشين تما اسي ريش pour se permettre de prendre du café, viennent le savourer par une chaleur capable de faire éclore des œufs. دونك هنا ني هذوك اللي شويه ايزي اللي شويه لاباس عليهم تيجيو تما ياخذوا واحد الكافي، vient de savourer par une chaleur اللي زعما كاين فيه بواحد تما كيكون زعما كيكون الحراره بزاف، وقال لك زعما كاين داك الصهد اللي يقدر يطيب بيضه، يطيب البيض. La façade élevée de 3 étages est surmontée de 2 mansardes. Voilà, donc c'est juste une très petite vidéo درتها غير باش نذكركم بلي انا راني جو سوي لا، وباش نذكركم باش ترجعوا تبارطاجيو وترجعوا تابوناو، ونرجعوا شجعوني ونشجعكم، والله يوفقكم كاملين ويوفقنا جميعا ان شاء الله. نخليكم من زعما كنخليكم على خير وبخير في هذا الفيديو.
ونتلاقاكم ان شاء الله في فيديو الجايه. مني نحس بكم راكم كاينين معايا، نعرف راسي راني غنبدا نهضر مع دي زاتخ فيفون اللي كاينين، ما نحسش راسي كنهضر بوحدي. دونك من هنا لتما جو لايس دون لا جوا اي لا بونيمور، نقول لكم تبقاو على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.